نستعين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. وبعد، خرجنا من المسائل الكونية، رجعنا من جديد إلى الكلام حول الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، خصائصهم وأنهم أمناء صادقون وأنهم أهل فطنة وذكاء وأنهم معصومون في مسألة تبليغ الوحي، وأنهم لابد لهم من تبليغ وحي الله سبحانه وتعالى، لا يكتمون دون زيادة ونقصان، لا يكتمون شيئا مما أمرهم الله عز وجل بتبليغه، وأن الله سبحانه وتعالى قد أيدهم بالمعجزات الكثيرة. تحدثنا في شأن المعجزات والتفريق بينها وبين خوارق العادات اللي يجريها الله عز وجل على أيدي السحرة والكهان وغيرهم، وأن من كذب نبيا واحدا ولو في كلمة فقد كفر لأنه كذب الله سبحانه وتعالى. ثم انتقل إلى السؤال الثامن عشر. الأنبياء معصومون في تبليغ الوحي فقط أو في كل شيء؟ في التبليغ، لكن إذا أخطأوا في أمور دنيوية كما سنرى الآن إن شاء الله يعتريهم ما يعتري بقية البشر، فإن الله عز وجل لا يذرهم مع تلك الأخطاء، بل لابد أن يصحح لهم تلك الأخطاء. لا يبقيهم الله عز وجل على الخطأ، ولكن لابد أن يلهمهم وأن يصحح تلك الأخطاء. ما الذي يجوز في حقهم عليهم الصلاة والسلام؟ ما الذي يجوز في حقهم؟ قال في الجواب: يجوز عليهم الأحوال البشرية التي لا نقيصة فيها، يجوز عليهم الأحوال البشرية التي لا نقيصة فيها. لماذا أتى بهذا الأمر؟ هذا قيد حتى يخرج الأحوال والأمراض التي تعتري البشر واللي فيها منقصة ومذمة لهم عليهم الصلاة والسلام، لأنهم ليسوا كبقية البشر. في هذه الأحوال السلام والأمراض فيها تنفير عنهم، تنفر البشر عنهم كما سنرى بعد ذلك. ثم ضرب عدة أمثلة على هذه الأحوال البشرية العادية اللي ما فيها أي منقصة للأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام. قال إذن يذكر بعض الأمثلة
مثل الجوع والتعب، كالجوع والتعب والنكاح والمرض الذي لا تنفر منه النفوس. وكالنوم كذلك. نذكر أشياء أخرى لم يذكرها هذا وأمثلة قليلة يذكرها. كالنوم كذلك، والسهو لا يذكرها النكاح، هو نفس النكاح، والسهو والغفلة والنسيان. تعتريهم غفلة اللي ممكن يخطئوا على أثرها، مش الغفلة عن ذكر الله. يعني حتى هذه إنه لا يغان على قلبي. النبي صلى الله عليه وسلم يقول إنه لا يغان على قلبي فأستغفر الله عز وجل 70 مرة. يعني تعتريني الغفلة القليلة قصيرة المدى، يعني فيغفل عن ذكر الله فيستغفر الله سبحانه وتعالى 70 مرة. والحزن والفرح والآلام هذه كلها ليست منقصة للبشر وللأنبياء عليهم الصلاة والسلام. وكذلك السحر، كذلك السحر، فقد سحر سيد المرسلين عليهم الصلاة والسلام، كما ثبت في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها. أحسنت. سحره لبيد بن الأعصم اليهودي، لبيد ابن الأعصم اليهودي الخبيث. كيف كان هذا السحر؟ فكان يخيل له أنه يأتي النساء ولا يأتيهن، فكان يخيل له أنه يأتي النساء ولا يأتيهن صلى الله عليه وسلم. إذن فهو سحر محدود جدا، سحر محدود جدا لم يؤثر على مداركه العقلية بتاتا في هذا الأمر المخصوص. إذن الروايات تثبت أن الروايات الكثيرة تثبت أن اليهود حاولوا محاولات عديدة أن يسحروه فلم يأتوا بشيء، ثم أغروا لبيد بن الأعصم، جعلوا له جعلا أنه إذا أفلح في سحر النبي صلى الله عليه وسلم يعطوه جائزة كبيرة. فشاء الله تبارك وتعالى أن يسحر النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الأمر خاص بالجماع فقط. استمر هذا السحر 6 أشهر، استمر هذا السحر 6 أشهر. على القول الراجح فيه رواية أنه 40 يوم. وممكن الجمع، بعض العلماء جمع أنه شدة السحر كانت 40 يوم. شدة السحر كانت 40 يوم، والبقية كانت يعني تمشي وتزور أو ربما تكون ضعيفة. لشدة السحر وقوة السحر وأوج السحر كانت خلال 40 يوم. الحافظ ابن حجر
ينقل عن الإمام المازري رحمه الله عز وجل أن بعض المبتدعين أنكروا هذا الحديث، المعتزلة ومن لف لفهم من أعداء السنن في الماضية، وما زالوا ينكرون هذا الحديث. أدعياء العقلانية والعقلانية الحق منهم براء ما زالوا إلى اليوم ينكرون هذا الحديث، يتخيلون أنه يتنافى مع منصب النبوة. لماذا أنكروه؟ تخيلوا بسحرهم أن هذا في تعارض مع منصب أو قدح في منصب النبوة، تشكيك في النبي صلى الله عليه وآله وسلم. والرد عليهم أسامة تريد ترد عليهم ولا تريد أن تعقب بماذا؟ سأعقب الشيخ أنه هذه مسألة سهلة النبي صلى الله عليه وسلم. هناك من طعن في نبوة النبي صلى الله عليه وسلم بهذه المسألة، فطعن فقال ممكن أنه أتى بأحكام يعني في هذه المرحلة في هذه الفترة، لكن الرد عليه يقول الله أعلم أن هذا الحديث لم يمر إلا عن عائشة، فهذا دليل أن عائشة فقط هي التي عرفت أن النبي صلى الله عليه وسلم صحيح، ليس بقية الصحابة. هي روته لأنه طبعا هذا أمر نسائي، فيه هو روايات أنه في عائشة فقط كذلك. طيب الرد عليهم إذن من وجوه، والرد على هذه الشبهة من وجوه. الوجه الأول أن الأدلة قد تواترت على صدق النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما يبلغه عن ربه تبارك وتعالى، أن الأدلة متواترة في صدق النبي صلى الله عليه وسلم. وفي عصمته في شأن التبليغ، وفي عصمته، وتواترت الأدلة كذلك على عصمته في شأن التبليغ. وهذا النوع من السحر كما ذكرنا لا يتداخل مع النبوة في شيء، ولم يؤثر. إذن ليس له تداخل مع النبوة والرسالة لا من قريب ولا من بعيد. هذا الوجه الأول. الوجه الثاني أن النبي صلى الله عليه وسلم في الأمور الدنيوية العادية واللي ليس لها دور في النبوة في الأمور الحياتية العادية اللي ما عندهاش تداخل وما عندهاش شأن مع النبوة ولا ليس لها دور في النبوة والرسالة، إذن هو كبقية البشر عرضة لما يعتري البشر، عرضة لما يعتري البشر جميعا. من السهو والغفلة والخطأ في هذه الأمور. أما أمور الدين والأحكام والتشريع والتبليغ فهو قد عصمه الله عز وجل في هذه الأمور. أما الوجه الثالث فأن يقال بأن السحر هو مرض من الأمراض. السحر هو
مجرد مرض من الأمراض، عبارة عن مرض يصيب إذن الإنسان، مرض عضوي زاد، نعم ممكن يكون عضوي. إذا شاء الله عز وجل أصاب العبد، وإذا شاء المولى عز وجل إذن شفى ذلك العبد بما فيه الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. إذن مصيبة أصابت النبي صلى الله عليه وسلم استمرت 6 شهور، ثم بعد ذلك بعث الله عز وجل له ملكين أخبراه بمكان ذلك السحر، عبارة عن شعر وضعوه في بئر قريب من نخلة رؤوسها كرؤوس الشياطين، فالنبي صلى الله عليه وسلم أمر بردم ذلك البئر بعد أن شفاه المولى تبارك وتعالى، فكأنما نشط من عقاب. قول المصنف هنا يجوز عليهم الأحوال البشرية التي لم نقصها فيها كالجوع والتعب والنكاح والمرض الذي لا تنفر منه النفوس. إذن قوله رحمه الله والمرض الذي لا تنفر منه النفوس، هذا احتراز. إذن هذا احتراز عن ماذا؟ عن الأمراض التي تنفر منها النفوس، عن العاهات التي تولد النفرة في نفوس الناس المدعوين سواء الأنصار أو المعارضين، مثل الجذام، البرص، العماء، العور وغيرها من العافات التي نسأل الله السلامة والعافية منها. إذن هذا احتراز قلنا عن العاهات التي تنفر منها نفوس الناس، مثل الجذام والبرص والعور والعماء وغيرها من تلك العاهات. هناك قول وفاة النبي صلى الله عليه وسلم كان جراء السحر. لا، هذا السم اليهودية لا تدخل بين، لا يسافر وهمك في الأحداث فتخلط بينهم. اليهودية ذيك اللي سمته، والسم كذلك يتعرض له البشر جميعا ومنهم النبي صلى الله عليه وسلم، لكن الله عز وجل أوقف أثر ذلك السم بعد أن أخبرته الشاة أنها مسمومة. كتف الشاة بعد أن أكل منها أخبرته، أنطقها الله فأخبرته أنها مسمومة. مات الصحابي الآخر، فالنبي صلى الله عليه وسلم تجرع ذلك السم وبقي الأثر موقوف، توقف الأثر حتى إذا جاء أجله أن سار فيه ذلك السم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم شهيدا. النبي صلى الله عليه وسلم فهو شهيد كذلك. نعم. لماذا نزه المولى عز وجل الأنبياء عن هذه العاهات؟ لماذا ينزه المولى عز وجل الأنبياء عن هذه العاهات؟ الجواب كما تقدم. إذا نزه المولى عز وجل الأنبياء والمرسلين عن هذه العاهات حتى لا تقع النفرة منهم، فيتخذ الأعداء أعداء الإسلام وأعداء الأنبياء ذلك حجة وذريعة في التنفير منهم، حتى والسخرية والاستهزاء ويرموهم بألقاب يجد ذلك فرصة. إذن فلم يجعل المولى عز وجل للكافرين على الأنبياء سبيلا حتى لا يتخذ ذلك تكئة ليهاجموا الأنبياء ويسخروا منهم وينفروا الخلق منهم. هو لو جاء نبي فعلا لما كان عنده هذه
لما ابتلاه الله عز وجل بهذه العادات. ربما قد يرد مسألة أيوب، ممكن الشيء الأخ نفس الشيء تقول اللي هو الناس كلها في منه. نعم. توقعت سيأتينا بعد قليل. نأخذ قولة الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني في الفتح رحمه الله. الأنبياء، قال الأنبياء في خلقهم وخلقهم، الأنبياء في خلقهم وخلقهم على غاية الكمال. الأنبياء في خلقهم وخلقهم على غاية الكمال. ومن نسب نبيا من الأنبياء إلى نقص في خلقه فقد آذاه. ومن نسب نبيا من الأنبياء إلى نقص في خلقه فقد آذاه، ويخشى على فاعله الكفر. في الشفاء القاضي عياض ذكر مثل ذلك. ثم ذكر أنه لا ينبغي الالتفات والاغترار بما يذكر كثيرا من جهالة المفسرين والمؤرخين في بعض التفاسير وفي بعض كتب قصص الأنبياء. هناك كثير من الإسرائيليات، هناك كثير من الإسرائيليات، خاصة في شأن سيدنا أيوب عليه الصلاة والسلام. هناك أنبياء آخرين، لكن خاصة في شأن سيدنا أيوب عليه الصلاة والسلام فلا ينبغي الاغترار بتلك المرويات. موجودة في كتب التفسير. مكتوب مرة قريت كتاب على قصص الأنبياء اسمه تحفة العروس، منذ كنت يعني تقريبا 13 أو 14 سنة. يا لطيف، وصل تحفة الأنبياء اسمه هكاكا، ما شفتوش بعد ذلك. تقريبا عرايس المجالس، عرائس هكاك تقريبا اسمه عروس بحار. الصفر هذوكم فهمت، احيانا فيهم الصفر يعني دقائق العلم، واحيانا فيهم يعني اشياء ما انزل الله عز وجل بها من سلطان. اذا فيه نفائس وفيه كذلك خنافس. لا حول ولا قوة الا بالله. يعني يوصل الامر انه لم يبقى فيه الا اللسان، تناثر جسده ما بقى فيه الا اللسان. لا، هذيك مذكورة في كثير من الكتب انه خرج منه الدود، وان الناس نفرت منه حتى وضعوه في قفة ورموه في الحشاه عليه الصلاة والسلام، رموه في المزبلة والعياذ بالله. هذا كلها لا حول ولا قوة الا بالله. إذن هذه أمور لا تصح، تتعارض مع الأصول العقدية والأصول الشرعية. فيما يخص سيدنا شعيب عليه الصلاة والسلام أنه قد عمى كذلك لا تصح هذا الأمر. وحتى سيدنا يعقوب أصابته غاشية، أصابته غشاوة ثم بسرعة أزالها الله سبحانه وتعالى. الله أعلم. هذه قصص إسرائيلية. هذه مذكورة في القرآن. سيدنا يعقوب ألقى على وجهه فارتد بصيرا. أي أصابته غاشية، فهمت؟ الراجح أنها أصابته غاشية. مدتها طويلة شيء والله ذكرها السبكي، رواها السبكي عن القسطلاني، رواها عن الإمام السبكي. أنا راجعوها في التفسير
شكون يرجحها لنا؟ قداش مرت هذه؟ لا ينبغي المبالغه يعني، اذا كان اصابه عمله فقد اصابه عمله، لماذا يعني لأن العماعة خطيرة، فهمت؟ حتى تأثر في نفسية العبد، تأثر في نفسيته، كنت أثر النفسي هذاك يولد بعض الأمور اللي تتنافى مع منصب النبوة. هو لكن في القرآن ليس نصا أنه أصيب بالعمى، يعني ربما جاءه ضعف في البصر وأصابته غشاوة صار أعشى مثلا، ثم لما رمى عليه القميص رجع له البصر كما كان أو أقوى مما كان. سلام ورحمة الله. موضوع معروف سيدي، معروف الإنسان يقول لي معلش يكذب، هو من الحزن في الصغير، هو من الحزن لما الإسلام يقول لي يطلع يزني يعمل كونكسيون، وأنا تبدأ بالأنجي وتري. راهو إمامة الأعمى فيها خلاف بين العلماء، إمامة الأعمى حتى فيها خلاف بين العلماء. هناك من يذهب من العلماء أنها لا تصح، لأن الطهارة كثير من الأمور فهمت؟ قد يصاب بأشياء قد هي الإمامة فما بالك بالنبوة. ممكن استثناء سيدنا يعقوب عليه الصلاة والسلام استمرت وقت من الزمن ثم أكرمه الله عز وجل برد الريحانتين إليه حتى يزداد شكرا لله تبارك وتعالى، حتى يتأسى به المصابين بهذا الأمر ابتلاء. إذن الراجح أن سيدنا أيوب ابتلي في نفسه وفي ماله وفي أهله، لكن في القرآن الكريم قد وردت آيتين فقط. شيخ تذكر أن تقريد إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، والآية الأخرى مسني الشيطان بنصب وعذاب. وهذا من باب تأدب الأنبياء مع الله عز وجل، فلا ينسب إليه مكروه والسوء إنما ينسبونه للشيطان، ويعرفون أن هذا الأمر من الله سبحانه وتعالى. أن النبي صلى الله عليه وسلم ما ثبت عنه في شأن سيدنا أيوب إلا حديث واحد، أنه كان يغتسل فالله عز وجل رماه بجراد من ذهب، فجعل يحثو هذا الجراد، فقال له المولى عز وجل ألم أغنك؟ فقال إنني لا أستغني عن بركتك. يعني ألفاظ الحديث قريبة جدا من هذه الألفاظ، قليلة جدا اللي تغيرت، لكن محتوى الحديث هو هذا، أنه كان يغتسل فأصيب بجراد من ذهب فجعل يحثو من هذا الجراد في ثيابه يملى في جبهته، فالمولى عز وجل عاتبه فقال أنني لا أستغني عن بركتك. طيب، قلنا إذن ما الذي يجوز في حقهم؟ يجوز عليهم الأحوال البشرية التي لا نقص فيها كالجوع والتعب والنكاح والمرض الذي لا تنفر منه النفوس. طيب، انتهينا تقريبا من هذه المسألة كلها. حتى الإمام ابن العربي المالكي ينهى عن اتباع هذه الإسرائيليات المرفوضة عقلا ونقلا، واللي تتنافى مع القواطع الاعتقادية والشرعية. يقول في نص له: لأنها لا تعطي فكرك إلا خيالا ولا تزيد فؤادك إلا خبالا، والعياذ بالله. إذن فالأحسن أن نجتنب هذه
الإسرائيليات التي أكثر منها القصاص في بداية الإسلام، ثم تنقل عنهم بروايات ربما الله أعلم بأسانيدها. تعرف القصاص هم يضعون ربما ليست هي إسرائيليات أصلا، ربما زيد فيها كثير. القصاص اللي جاءوا من بعد اللي نقلوها عن بني إسرائيل في صدر الإسلام أضافوا أشياء أخرى وأولوا حتى يمتعوا الناس في المجلس. نعرف المجالس العلمية اللي فيها دقائق العلم ما يحضرها إلا القلة من الطلاب، لكن العوام تجلس ربما بالمئات في مجلس فيه هذه القصص والمنامات والأخبار الكرامات وكذا، يجلسوا ويستحبونها. نعم. بالنسبة كثير في التفاسير نتاعو حتى في السياسة يذكر إسرائيليات لكن ليست واهية وليست يعني الإمام ابن كثير حافظ. حتى قصص الأنبياء يعني عنده قصص الأنبياء، عنده قصص يذكر منها، لكن ما يسقط في هذه الهفوات الكبيرة. يعني معتدل يذكر الإسرائيليات. كثير من الأنبياء من العلماء يذكرون، لكن فيه اللي يجازف ويبالغ فيها، وفيه اللي هو مقل من الحذر. نعم. الشيخ سيد قطب الآن ورد بعض الأنبياء موسى عليه السلام سمعت أنه قال تكلم عن موسى في شدته بالغ نوعا ما. قرأت له كلام يعني شديد نوعا ما في غضب سيدنا موسى. هو يحلل ويجنح به القلم، هو أديب، الأديب وشاعر يبالغ أحيانا، فربما هذه من بعض زلاته، لكنها مغتفرة أمام ما قدمه في ظلال القرآن. في موضع طبعا مواضع القرآن يتحدث عن قصة سيدنا موسى كثيرة، فما أذكر أين الموضع بالضبط، لكن ربما في المقطع اللي يتحدث وكذا وموسى فقضى عليه، ربما في هذاك يعني سال قلمه فوق القيمة، فهمت؟ أنه قوي وشجاع، لكن الغضب يحتد معه، فلكن بألفاظ ليست لا ينبغي أن تكون. طيب ننتقل للسؤال 19. ما خصائص نبينا محمد عليه وعليهم الصلاة والسلام؟ إذن خصائص نبينا كثيرة ومتعددة، سيذكر هو البعض منها. الجواب قال رحمه الله: هو خاتم الأنبياء. هو خاتم الأنبياء كما قال سبحانه وتعالى في سورة الأحزاب. في سورة الأحزاب: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم، ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إذا كان خاتم النبيين فهو من باب أولى وأحرى خاتم المرسلين، من باب أولى وأحرى كما قال ابن كثير رحمه الله، فهو خاتم المرسلين. لماذا؟ لأن منصب الرسالة أخص من منصب النبوة. طيب. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم
قال إن مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل ماذا؟ كمثل رجل بنى بنيان، كمثل رجل بنى بنيانا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية من زواياه. هذه الرواية ما ذكرناها من قبل، ذكرنا الحديث من قبل، لكن مسألة الزاوية من زواياه ما ذكرناها. فجعل الناس يطوفون به، يطوفون بالنبي بالبنيان. جعل الناس يطوفون به ويعجبون منه، فجعل الناس يطوفون به ويعجبون له ويقولون هلا وضعت هذه اللبنة. قال فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين. حديث متفق عليه. وردت بشارة في أحد الكتب السابقة قريبة جدا من هذا الحديث، وتذكر كذلك الزاوية. سبحان الله. وورد في صحيح ابن حبان من حديث فاطمة بنت قيس رضي الله عنها فاطمة بنت قيس رضي الله عنها أنها قالت صعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم المنبر، صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أنذركم الدجال أخوفكم من مجيء الدجال وشرره وفتنته، فإنه لم يكن نبي قبلي إلا وقد أنذر أمته، فإنه لم يكن نبي قبلي إلا أنذر أمته وهو كائن فيكم أيتها الأمة لأنكم آخر الأمم، لابد أن يكون الدجال فيكم. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من ذكره وأكثر من التحذير منه، إلا أنه لا نبي بعدي ولا أمة بعدي. والأحاديث في هذا الباب تبلغ حد التواتر المعنوي. وردت أحاديث كثيرة من صحابة متعددين ليست بنفس اللفظ ولكن بألفاظ مختلفة لكن معناها واحد، فهذا تواتر معنوي. ولذلك من اعتقد في نبوة نبي بعد محمد صلى الله عليه وآله وسلم أو شك في متنبئ
يدعي النبوة، شك في متنبأ يدعي النبوة فلم يكذبه، إذا شك متردد فيه، فما تردد فقد ارتد والعياذ بالله، فيستتاب، فإن تاب وإلا قتل. إذا من صدق نبي بعد محمد صلى الله عليه وسلم أو شك في ادعاء متنبأ كذاب أو دجال فلم يكذبه، متردد فيه هل يصدق ولا ما يصدق ولم يقطع في الأمر، فقد خرج من الدين والعياذ بالله. وهذا أمر مجمع عليه بين العلماء، أن النبوة ختمت بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم. ذكرها الإمام ابن حزم في مراتب الإجماع، والإمام الألوسي في تفسيره وغيره من العلماء. الخصيصة الثانية من خصائص النبي صلى الله عليه وسلم هو خاتم الأنبياء، هذه الألف. رسولا إلى جميع الإنس والجن، رسولا إلى جميع الإنس والجن، كما قال سبحانه وتعالى في سورة الأعراف: قل يا أيها الناس، قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. وقال تبارك وتعالى في سورة سبأ: وما أرسلناك إلا كافة للناس، وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. وفي الأنبياء: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الأحاديث في هذا الشأن كذلك كثيرة ومتعددة، ربما نعود إليها في الأسبوع القادم إن شاء الله. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يلهمنا الصواب، وأن يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويطهر قلوبنا من الشقاق والنفاق. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ايه وقتاش مش